غابت ولم يبقى سوى لأختها، فبها اتصلت وأجابت: خويا بشرنك عرس أخت الخميس، الجنت تتمناها لك خطبوها. صدق مخطوبة يا فلانة، صدق باكر يزفونك، الكانت ببالك مرة لبيتك تصير، برايهم خويا الأهل مشوها. خويا صاحبتك مشت من بين ايديك، وبليلة ظلمة وداعتك زفوها، مكيجوها وطاح من خدها تراب، وشفها صوفر من نجا وحنوها. هلهلت أم ووقع من اخت شيب، وشافوا ايدك فوقها وعرفوها، بصمة جفوفك على جفوف اختراي، وكان حبكم منزلة ونكروها. الله لا يط السبب بالهسه صار، والله لا يوفق هل الغصبوها. اختي علوية بخت واعرفها زين، صيحت عباس عباس من جبروها. قمت بعيون اختي اشوف انك شهيد، وكثر ما تبكي وتون كشفوها. لبست البرقع جفن يل ما دريت، بحال صاحبتك يا خي ذلوها. بعد ساعة ويبدأ عاشور الزفاف، وبعد ساعة من الهوى يمنعوها. اخت مغصوبة مشت وبلا يا راي، وانت تعرف ياهم الغصبوها. باكر الله يحاسب عقال القليط، القطة بنت الناس ما داروها. انباعت اختي، انباعت اختي بكم فلس، والمشترين لقوا آه ودمعة من نخذوها. هذا حال اللي كانت تحامي بقفاك، وبعد لا تخابر ترى يأذوها. وهم ذكرنك عرس اخت الخميس، اللي كنت تتمناها لك خطبوها. للشاعر مروان أحمد. الهندسة الصوتية حيدر العارضي. تم التسجيل في استوديو المختار للإنتاج والتوزيع الفني. التوزيع والبث الشبكي كرار المحمداوي.